هذو يخدموا معنا هنايا داخل الواد. هذا مات الله يرحمه، jeune صغير مزوج عنده 4 دراري، يسكن في الاربعة واسمه موح الله يرحمه. وهذاك اللي من هيك كيف كيف ماتوا 3، واحد في الكوما. اي سبت tuyau تاع الغاز، قال لك tuyau تاع الغاز كان يفويتي. كانت الريحة الصباح، كانت الريحة الصباح، الناس اللي كانوا عاقبين كانت الريحة. انا عمي عقب منا الصباح قال لي واحد الريحة، حتى عيطونا دوكا قالوا لنا، قال ها صاحبي سلك عقب وكلاطه tuyau. ها mais pas الله سلكت بشعره، بشعره ربي يستر. قلت لك بشعره سلكت، كنت قدام هذاك شعره. صحابي هذوك كاع نعرفهم.